في النخلة باش نقدر نهضر معكم. ما لقيتش فين نحط التليفون وكيدوزو مورايا الناس يلاه سالوا العمان، فخليتهم مرتاحين وحاولت جيت لهاد البلاصة هادي. سمعوا البنات، قسما بالله لا كنحاول نجاوب بزاف ديال الناس، ولكن قلت ندير من الاحسن واحد story باش نجاوب الناس هكا. كاع الناس اللي كيسولوا، خصوصا الجالية اللي ان شاء الله غادي يدخلوا للمغرب، كيسولوا بزاف على السعيديه. شوفوا، السعيديه المغرب كله زوين ما شاء الله، ولكن السعيديه واحد المدينة اللي عندها واحد الطعم ديالها خاص. بزاف كيبقاو يقولوا لي: اسماء، وانت كل صيف السعيديه، كل صيف خصك تمشي للسعيديه. السعيديه بليه، الا مشيتي حتى جيتي لها غتبلاي بها. يعني كل صيف الا ما دوزتيش فيها دوزي فيها 10 ايام، ضروري دوزي فيها 10 ايام. انا بالنسبة ليا العام السادس هذا اللي كل صيف كنجي ليها انا والهام اختي. كل صيف الا ما دوزناش فيها كندوزو فيها على الاقل واحد 10 ايام. والله العظيم انا الثلاث والثلاث واليوم الخميس وغدا الجمعة ونقدو نزيدو. مهم هنا بليه، الاجواء زوينه، الناس اللي باغيين يرتاحوا، انا كنهضر على الناس اللي باغا les activités، باغا وليداتها يرتاحوا، باغا l'ambiance، باغا انها تجلس في لوطيل صافي مهنيه، ما كاينش لاش نبقى نديبلاصا، سير هنا سير هنا سير هنا. اوتيل فيه الماكلة من الصباح حتى الليل، ملي كتحلي عينيك حتى كتسديهم وهي الماكلة كاينه في لوطيل، ما كتحتاجيش نهائيا تخرجي ولا تجيبي شي حاجه، كلشي كاين في لوطيل. هذه حاجة وحده. كاين هنا بالنسبة للسعيديه كاين على حسب جيبك، كاينين les hôtels على حسب جيبك، كاين راديسون، كاينين بزاف البنات باش تعرفوا هذه القضيه. ما شاء الله. بالنسبة لمارينا لا ماريا، انا بعدا ولات كتصدمني، عام على عام كنجي تبارك الله كنلقى الجديد، خدامين عليها، مشروع سياحي بامتياز. لا مارينا فيها les bateaux، jet ski، اي حاجة بغيتيها ممكن انك ديريها في لا مارينا. وتبارك الله نقا نقا نقا. هاد المدينة هادي الصراحة chapeau و bravo على اللي شادها، حيت vraiment هاد المدينة نقيه، فيها واحد الطاقة ايجابيه، فيها واحد الراحه. الا جيتي قلت لك والله ما تسخاي، غتبقاي كل عام كتفكري انك تجي دوزي فيها ولكن ولو غير une semaine باش ترتاحي. مدينة ديال المغاربة كاملين، مرحبا بكم. والله انا كنقولها لكم، اجيو تجربوا السعيديه، اوتيل غاديسون، وردي عليا الخبار ملي تجي ليه، ردي عليا الخبار، قولي لي كي جاك، كي جاتك l'animation، كي جاك l'équipe. ما شاء الله professionnelle، ما عندي ما نقول. انا بعدا كتحمقني السعيديه. ودابا اختي مول المليح باع وراح. اسماء بيوتي رقم 1 في les lissages. اجي تشوفي معانا، حنا ما كنجيبوش قرعه ولا جوج، حنا كنجيبو الكراتن ديال Black Diamond. مرحبا والف مرحبا. النص في المغرب صوب عند اسماء بيوتي، والنص الاخر باقي متبعني في الانستغرام. مرحبا بكم، نتوما خصكم تجيو. اللي بغات شعرها يولي حرير يقوى، Black Diamond ماشي اي lissage، Black Diamond traitement اللي كيقوي لك الشعر ويحبسوا لك من التساقط، الكلور، البحر، la piscine، اي حاجة الحل كاين عند centre اسماء بيوتي. Professionnelle، l'équipe، produits، كلشي. شدي ليا دغيا، شدي ليا دغيا، شدي ليا. اجي عاونيني انت. Bonsoir. القراعي كلهم من الشركه. كما كنقول لكم دائما، حنا ما كنزيدوش ال produit الماء. حنا قدام الكليانه كنجبدو الكارطونه هكا وكنبداو نجبدو القراعي وكنحلوهم قدام الكليانه. كتجي كديري ذهبية، ذهبية. أسماء. قدام الكليانه كتحل القرعة وكيتخوى قدام الكليانه، حتى انت كتعرفي شنو دايرة في شعرك. ما تريسكيوش بشعركم، كتكوني غادا تصلحيه كتصدقي كطيحيه. يلا مرحبا بكم. هادو البنات الشعوره ديال هاد الصباح هذا اللي غنبداو بهم اليوم ان شاء الله، انا غنبارطاجيهم معكم. تبارك الله، ثلاثة الكليانات هاد الصباح هذا راهما déjà عندنا. شوفوا هاد الشعير كيفاش داير، ها انتم تبارك الله الزغبه زوينه، الزغبه قاصحه، الشعر غزال. ها انتم دابا شوفوا كيفاش داير وغتشوفوا après كيفاش غادي يولي. ها انتم، voilà، شتي. مرحبا بكم والف الف مرحبا. هانتوما كيفاش غيولي ب l'hydratation، غتولي فيه la brillance. هادشي كامل ما غيبقاش هكا، هاد التشحليفه هادي وهاد النشوفيه هادي ما غتبقاش. اخيرا سهل عليا بعدا انا الله غادي نصبغ les racines اخيرا. ما كنساليش تبارك الله، البنات مشغولين ما كيساليوش الخدمة تبارك الله، وين جيت لهم والو ولو غير les racines. البنات كيضحكوا عليا في ستوريات، تيقولوا لي عتقي غير داك الشيء. شوفوا لي هاد ال carré، حيت شحال من وحده كتقول واش انا شعري واخا carré قصيرة واخا هادي واش يصلح ليا ما يبانش لي الدم. ما تخافي من حتى شي حاجه. شوفوا هاد الشعير دابا غتشدوها الصباح حنا عاوتاني تبارك الله ما شاء الله carré كتحمق. عرفتي كي غتجي فنه، حيت سلمى بنتي فايته دارت هاد ال carré، فايته صوبات ليه black diamond جاها واعر. هانتوما غتشوفوا الشعير تبارك الله زوين، الزبدة ديالها غزاله. هذا غادي يخرج فريع الفاروعي ان شاء الله. غيخرج كيحمق صحتك. la brillance. la brillance وغادي تجي حتى la coupe غتبان احسن. غزاله. هانتوما البنات يلاه حلاتها دابا، هانتوما باقي عامر باقي عامر. يلاه ها اللي كندوي عليه وها اللي كتشوفوه بعينيكم في ستوريات عند اسماء بيوتي. بعدا تبارك الله بعض المرات كيوصلوا حتى ل4 القراعي في نهار، راه ماشي سهلة باش ان تحلي 4 القراعي جداد في نهار. produit من القرعة لشعر ال cliente، ما كاين ما كنجيبوش هذه حنا من الهيه ولا مزيود فيها الماء ولا فيها شي produit اخر. اما لين 700 درهم للشعر راه ما يمكنش، راه ما يمكنش. الا كان ال vrai راه ما يمكنش الا كان ال vrai. ما كنخدموش حتى ب la quantité ديال القرعه، مثلا خصها تخرج لنا 10 كليانات ولا حنا كنحطوا القرعة. قرعه شحال ما الشعر. شنو ما عنديش مشكل. كاين الشعر اللي كتحتاجي ليه حتى جوج من هذه، ما عنديش المشكل. الشعر خصو يتغدى كيف ما هو خصو، الا كان ناشف خصو يشرب بال produit. يلا مرحبا بكم.